يقول: ألا يالله يا اللي فوق عرشك مطلع وتشوف، يا خلاق الخلايق والبشر والأرض محيها، خلقت الخلق وسويته، ويوم الحشر جوك صفوف، ولا يبقى بعدها غير وجهك وانت مفنيها، عبدتك وارتجي رحمتك ما بين الرجاء والخوف، ولك ارفع كفوفي فالصلاة اللي ينصليها. ألا يا عالم أسراري وتعلم ما بوسط الجوف، ألا يا عالم أسراري وتعلم ما بوسط الجوف، ولا يخفى عليك اللي عن العلب نغطيها. علينا واجد نعمك هذا خفي وإذا مكشوف، نعمك اللي منزلها على الحضر وبواديها، على سطح البسيطة على سطح البسيطة تنزل الرحمة تجي نردف، تنزل رحمتك فوق الجبال سيل واديها. أنا عبدك وابن عبدك ومن نطفة نشال غضروف، ما راح الخلقنا من نطفة بالرحمة تنشيها. أنا مرزوق وأنت الرازق الرحمن والرؤوف، ورزقي من خزاين كالمئلية ما بنحصيها. ألا يا غافر الزلة، ألا يا الواحد المعروف، طلبتك تغفر الزلة وتستر لي خوافيها. ألا يا مصلح الأحوال ولا يخفى عليك ظروف، تعز الدين واهل الدين وتصلح حال عاصيها. تديم الامن ببلادي من الخباه لين الجوف، وتحفظ خادم البيتين وتدحر من يعاديها، وتحفظ خادم البيتين وتدحر من يعاديها. هذه اردت ان اشارك فيها باسم الشعراء ولا ما شاء الله؟ تصلح يا اقول ما شاء الله تصلح في القنوت، ما شاء الله ما شاء الله لانها ابتهال الى الله من بدايتها.